Salam alaikum les DZ. Donc comme promis, قلت لكم ان شاء الله في هذه الفيديو راح نوري لكم كيفاش نديروا une pause complète. واش معناتها une pause complète c'est de A à Z كيفاش ديجا نحو لونغ باسكو في ما main عادي en plastique d'entraînement درت فيها déjà une frange donc نوري لكم كيفاش نحوها avec هاد la ponceuse. وكيفاش نديروا لو جيل اون كولور ان شاء الله نسيو نبداو بلو جيل اون كولور ان شاء الله ما تجيش بزاف طويله هاد لا فيديو دونك كاع واش نسحقوا بيان سور لو بتي كوسيني هدايا انا كان ماذا بيا نشري اون بتيت طابل هكايا صغيره تفونتيلي تما كاع هذيك لا بوسيير تاع لونغل تدخل فيها مي ان شاء الله نتولها واش نسحقوا تانيك دي كابسول لي كابسول اللي هما لي فوزونغل هادوما كامل لي تروك تاع comment ça s'appelle la ponceuse نسحقوا كوب كيتيكول peut-être pas vraiment parce que هذه c'est une main تما كيما يقولوا تاع بلاستيك ما نسحقوش vraiment les pinceaux les limes هذه la pince à envie باش نكوبيو la longueur اللي حبيتو صبعتي توجور مازال ما مبراوليش parce que je me suis blessée القطن dégraissant etc ان شاء الله نبداو على بركه الله bien sûr la lampe UV كما راكم تشوفوا voilà ça fait la كايا وان شاء الله حنبداو Ou Inch'Allah, tu vois bien de la vidéo parce que je sais, je vais te galérer un petit peu. Mais Inch'Allah, ça va bien se passer. Alors, on a la ponceuse électrique. Haïlek. Voilà. Et ça fait avec la puissance kbira, صغيرة كيما حبيتو quoi. Voilà. كيفاش نبداو en fait. Je vais avoir du mal, mais Inch'Allah, ça va bien se passer. Donc, فاش نشدو تكون la cliente ديالكم face à vous. Et puis حبيت نهضر معاكم تاني اذا ça vous intéresse اللي فيه علاش ما ديروش هاد المهنه سي ان travail يعني تاع نساء تقدروا n'importe qui يدير هاد لا فورماسيون كيما انا لا فورماسيون سي ça vous intéresse قولوا لي اذا حبيتوا نقول لكم كيفاش درت لا فورماسيون ديالي اكسيتيرا سي ça vous plaît قولوا لي برك بون سي اون بلاستيك تما اذا ما قصتها فريمون بروفون ما يصالها والو انا نزيد لا بويسونس باش ما نطولش سمحوا لي على الحاس انا نسي ما نديرش لا ميوزيك الموسيقى نسي ما نديرهاش على خاطرش كاين بزاف اللي ما يحبوش انا بيرسونيلمون راسي وجا كي نسمع بزاف لا ميوزيك ما نكذبش عليكم صافو ما لا تيت مام هاد الحس يعني سيو نقصوا شويه لو فوليوم الكيت اوريات تاعكم سي نوريكم غير جوج صباعتين ما نديرلكمش كامل لا ما كومبليت دونك ان شاء الله راكم تشوفوا بيان وهذه ان شاء الله نحكي لكم كلش بالديتاي لا بونسوس كيفاش تستعملوها واش لازم تشرو واش ما لازم ما تشروش وانا جونكوراج فيفمون لي جون هكا بنات كان ما يحبوش يقراو ولا جو سي با كوا هي فيها قرايه سي نورمال باسكو ماشي با روحي ودي ديبلوم مي وعلاش لا اذا تحبوا زعما كاين تحب تخرج كوافوز ماشي لازم طبيبه ولا ماشي لازم اركيتيك ولا ماشي لازم جو سي با كوا اوه جي رابي صبعي مي سي با غراف alors on dépoussière soit مع هدايا بهذا و سوا بهدايا فوالا كيما حبيتو دونك غنزيدو لا بويسونس شويه سمحوا لي يعني فريمون ما نديرش لا ميوزيك نسي ما نديرش ما نكوبيش مانيش حابه نكوبي لي فيديو دونك نحو بيان كوم يلفو فوالا من الفوق لتحت ولا ادروات وعندك ميم ان اوتر سونس مي ما بوجيتوش عندك ان سونس ادروات ا غوش غادي نحبسوها باش ما نديروش بزاف الحس فوالا ابري نحكموا لي ليم كيما قلت لكم بور لي ليم دو بريفيرونس فريمون ماركه باسكو اذا ماشي ماركه يعني ما لاباناش اسكو سافا بيان مارشي ولا لا انا هديه شيتها 2 يورو يكالك الوحده ادسو هذه لا مارك ادسو يعني غاليه شويه كمان باسكو نتوما بالك تبان تقولوا لي 20000 ماشي غاليه مي الوحده تما اذا كان عندك بزاف لي كليونط يعني تستقام لك دونك لا ليم فريمون نحكموها هكايا دو بريفيرونس هكا او اوب هكا انا قلت لكم ماشي كامل الدومين ديالي مي جادور لا فرنش مانيكير وانا كنت نديرها اون فرانس غير 55 اورو للفوق بور فو دير دونك رحت نخلص اشاك فوا نحب ندير لا فرنش مانيكير نخلص غالي بزاف وقلت لازم ندير هاد لا فورماسيون باسكو سا مانتيريس دونك درتها الوغ نحو شويه قطن هدايا
نجيبو شويه لو كلينر كما راكم تشوفوا. فوالا هذا بور ديغريسي باش نحو هذيك لا بوسيير. نوري لكم ان شاء الله غير جوج صبعتين ياك هكايا. فوالا نورمالمون كيفاش وان شاء الله لا بروشين فوا نوري لكم صبعتيا ديريكتومون هكا باش تشوفوا بيان كوم يلفو. لازم جو ريغاردي اون بوس لي بو هكايا. Avez vu? Je suis un peu agressive parce que c'est une main à ça, donc c'est pas grave. Mais une main à ça, bien sûr, لازم نديرو vraiment très attention. Voilà. هو ça la coupe cuticule. زعما هذا سورتو هذا واعر بزاف. تسمى سيو vraiment ديرو غير بالعقل. شوفي نحو غير هكا لا بو. شتيه. Voilà. On a dépoussiéré. Bien sûr, avant de commencer, on désinfecte les mains et tout et tout et tout. Donc بجل main. دوكا واش نديرو؟ دوكا نحكموا لي كابسول ونقيسوا واش من النيميرو اللي يخرج على الصبع. سيهم صباع صغير والاخر هذا اللي قدامه. دونك سيو هدايا ميم اذا جاوكم زعما كبار بزاف، اذا جاوكم كبار نقصوا لي زونكوش. هادوما سي دي زونكوش نحكموا كوبونغل شتو زعما ما لازم لا كابسول ما لازم تجي ني كبيره ني صغيره، تجي فريمون قد ما تزيدوا ما تنقصوا. مي بيان سور هوزمون نقدروا نقصوا. صبعتي راهم في حاله بليسيت فريمون. دونك نورمالمون سافا هاديا يعني نوريكم فريمون غروسو مودو. يعني مانيش باسكو سينو طويله بزاف لا فيديو مانيش حابه نكسر لكم راسكم غير ما بديت حليت ماشين تقولوا لي بدات بلا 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 وطول بزاف لي فيديو اكسيتيرا. مانيش حابه نطول بزاف يعني فريمون سو كيفو. فوالا ما طويله ما قصيره. ابري نقصوا بيان سور ما يقعدش هذا لو فوليوم. دوكا واش نديرو؟ نحكموا لاكول. انا قلت لكم لي جيتيليز بزاف كون سابيل انا جو سي لي روبوس طولوا لي بزاف ولازم نقطعهم، لازم نعاود كلش بيغيساج. هذه هي لاكول سوا ديري كاريمون في لا كابسول. انا جو بريفير نكذبش عليكم جو بريفير ندير كاريمون في الصباح هكايا ابري نلصق. دونك الواحد كيفاش يحب يدير لازم فريمون دوسمون باش ما يديرلكمش اون بول دير. فوالا نستناو يعني نورمالمون سا سيش تري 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 فيت. تما هكايا باش تعطي لكم اون ايدي كيفاش دير لكم لا بروتيزيست اونغولار نهار كيديروا لا فرانش مانيكور. لي برودوي اللي لازم واش ما لازمش، شحال نطول لا دوري. ان فيت لا دوري هي سا ديبون دي فوا 3 سيمين 4 سيمين. مي ابري كاين سا وبنات يديروا يديهم طول طون في فمهم. سا سي با بيان باسكو لا ساليف والاخر يعني سا ايد با لا فرانش مانيكور. تما لا فرانش مانيكور elle va pas durer longtemps. pourtant نحطوا فريمون يعني دي برودوي يعني كوستو كون. مي vu ديروا يديكم هكا بصبعتكم سي با انتريسون. ça va pas tarder. voilà on a fait ça. après واش ديروا بيان سور ما يحش يقعد هكايا بيان ايفيدامون. شوفوا شحال نطول هكايا. نتوما خيروا لا كليونت بيان سور ولا التيات ولا جو سي با كي. شوفوا خيروا لا لونغور اللي حبيتو. انا نخليها هكا شويه طويل زعما. فوالا فوالا ابري هي تقول لك واش حبت دير لا كليونت ولا نتيا اموند ولا كاري ولا حنا نسيو نديرو حاجه فاسيل كاري هكايا. ميم اموند فاسيل ما نديرو كاري. واش جيت نقول لكم ثاني البنات شفت غير ما في يوتيوب وحده دير لو ميناج ان فيت عندها لي زاجون دونتروتيان عندها لي زاباري. الوغ سا سي باري هذه خدمه ثاني كادوميسيل تقدروا تخدموا في الدار بروتيزيست اونغولار في تروحوا لي ميزون. دوكا سي فري نتيا وزهرك ولا كونفيونس اسكو سي دي جون اونيت و با تحط لي نيميرو التليفون ديالك بالدبلوم بيان سور لازم تكوني ديبلومي. هادو هنايا لازم نحو كامل هاد لا بريونس. ما لازمش يكون هاد لا بريونس. tu limes bien toujours ما تحطيش ابلا لا ليم تكون هكا شويه هكايا جوغ ماشي هكا. فوالا صحي كامل هذيك لا بريونس. جاني شويه طويل نقصلو شويه بزاف طويل. ديروش بزاف طويل. وفوالا قلت لكم علاش ما تخدموش هكايا رزقكم يعني في حلال كلش بيان كلش غير مع النساء. اذا سور نساء تروحين عندهم للجوروي و جو سي با اسكو سي ريكوني هاد الخدمه في الجزائر والله ما على بالي. تما تخدمي على دوميسيل هكايا حفافه دوميسيل. هنا بزاف فرنسا غير هما فريمون غير هما والله العظيم.
دونك انايا غير ما نكذبش عليكم درت ميكارتو كلش مي في هنا كاين بزاف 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 ما في لي بوتيك سما غير هما وهنايا تاني ما نديروش هنايا ما لازمش يكون دي ماركاج اذا راكم تشوفوا ما لازمش يكون دي ماركاج لازم فريمون تليميو بيان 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 كوم يلفو باش تخرج الحاجه شابه بزاف. هنا تاني كنقصلو انا تاني وان شاء الله نهار كي نعاود ما بوز هي حطول شويه تما نتوما اذا حبيتو انا ما كثرت لكمش راسكم بالهضره باسكو لازم شي اوبجي دو فوز اكسبليكي ا شاك فوا نقول لكم هكايا. انا جو بارطاج كما قلت لكم لي اكسبيريونس مي فورماسيون. انا درت فورماسيون 3 جور من الصباح حتى درت من 9 حتى 18 عندي ديبلوم بروفيسيونيل بروتيزيست اونغولار بروفيسيونيل. ودا حبيت لكم اذا لي عايشين في فرنسا بالا كاين بزاف ما على بالهمش انا باغ بيرسونيلمون عايشه في فرنسا ما كنتش عارفه بلي هاد لا فورماسيون 3 جور سا اكزيستي انا حسبت لي غير 3 موا عامين شي با شحال. دونك قولوا لي سي ça vous intéresse ça vous intéresse خلوا لي دي كومونتير افيك بليزير اذا عندكم دي كيسيون حبيتوا تبوزي وحبيتوا تعرفوا شكون انا منين جيت واش كاين واش ما كاينش يا با دو بروبليم جو سوي لا قولوا لي il y a pas de problème. ودوكا باردون ما جبتش لو جيل دو باز ديالي لازم نجيب اتوندي فوالا كنت تشوفوا ياك يعني نوريكم فريمون لو بلوس امبورطون كوا جيل دو باز ou bien جيل اديرون يعيطولو هذا باش يعاونك يشد بيان لا فرنش مانيش نلقى فيه ولا لا اين هو فوالا دونك سمحوا لي على التقربيع انا شكا احس. دونك هذا هو جيل دو باز كيما راكم تشوفوا هذا فوكس هاي سي انكور بير يا مون ديو بو عليا بو فوالا جيل اديرون. ابري لو جيل اديرون واش نديرو لو جيل دو كونستركسيون هذا اللي نبنيو به. جبت لكم واحد ترونسبارون الغوز ما حبيتش نيتيليزيه بور لانستون نيتيليزيه نهار كي ندير ما بوز جيل هكايا دو كونستركسيون جيل دو فينيسيون مكتوبه ان je sais pas quelle langue mais c'est comme ça. ناخذوا un pinceau نديروا لو جيل دو باز. دونك ما قعدليش بزاف لازم نزيد نشري ودرت غير روحي دونك اذا درت لي كليونت سي انكور بير فوالا لو مومون نا ديغريسي نديروا لو جيل دو باز كي راكم تشوفوا جيسبر ونشري لا لامب بلانش باسكو جون اي با مالوروزمون شريت وحده غير مي كي تشري في انترنت فوالا صغيره خرجت لي صغيره ما تضويش كامل دونك فوالا جيتي ديغوتي دونك لازم حتى نشري. ان شاء الله تعجبكم هاد لا فيديو لي في لي فام لي مامون البنات اللي ما يخدموش اذا سا فوز انتيريس سا فو دون دي زيدي كيفاش ديروا ميم روحكم فوالا جو دي با تروحوا يعني هنايا ابري نديروا لا لامب يو في 60 secondes. Voilà 60 secondes. هاي لك مكتوبة شحال يقعد. Voilà. أنا حابة نشري واحدة أخرى باسكو la brillance ça me manque beaucoup de brillance ça ما كي ندير الجل الاخراني هذاك جل دو فينيسيون نشوف بلي ça va pas du tout نشوف بلي ماهوش يبري لي كيما يلزم بالك لازم يفو كاتاليزي هنا يقولوا كاتاليزي لو جيل ولا لو جيل دو باز ولا جيل دو كونستركسيون ونخيروا لي في خساره كان درت اون ديريكت خيروا لي لا كولور اللي حبيتو. انا سي ناخذ لو فيولي هدايا نديرو جام بيان هاد لا كولور دونك فوالا قلت لكم فريمون فيفمون لي في اذا فريمون راكم حبيتوا هاد لا فورماسيون روحوا شوفوا جو سي باسكو في لاميري يقدروا يعاونوكم اسكو كيما ضربت لونسيج تقدروا ديروا تكريو ماغازان ولا تشريوه ميم جو سي با جو والله ما على بالي واش كاين انا صافي شحال ما حبتش للجزائر دونك جو سي با اسكو سا اكزيست دوكا نديروا جيل دو كونستركسيون ديروا لي تقعدوا هكايا ما ديروا والو دوكا الوحده والظروف ديالها وحده اللي تقدر تخدمي يا اختي اذا ما قدرتش الله غالب ما قدرتش يعني كل واحد وظروفه. انا ما نكذبش عليكم انا شوي بور لا فام اللي تخدم و ناخذوا ام بتيت بول هكايا كيما راكم تشوفوا انا ما كنتش تشوفوا يا هاونا راني فوالا ام بول وتحطوا هاد لا بول هنايا هكايا يلا il faut dégraisser j'ai pas dégraissé هذا خديت واحد ترانسبارون مي نورمالمون ندير واحد روزي ودوك ديرو جيل دو كونستركسيون سيو ما تقيسوش كاع لابو كامل هذيك لابو سيو كامل
ما تقيسوهاش وانا مالوغوزمون ما عنديش بزاف لا لي بورتون كاين شميسه مي لازم لي لا لوميير بلانش مي مالوغوزمون قلت لكم هاد لو جل بزاف ليكيد وهذاك لو روزي لي ايبي نهار كي نديرو في يديا كي نعاود مع فران ان شاء الله تشوفوا لي زيتاب بيان كوم يل فو alors واش درنا مي فيو كي راهو بزاف ليكيد نديرو دوا بار دوا دونك نحن on va catalyser 60 secondes voilà هايليك on va catalyser 60 secondes on est bien bronzé il y a مازال bronzienne je suis pas blonde je suis mat je suis plutôt mat mais راني مازال bronzage تاع العام اللي تاع غير ما mais pas العام اللي فات donc voilà la vidéo حتجي طويله شويه دوك نوريكم برك جوست ان دوا باسكو ديجا راني في presque voilà 16 minutes malheureusement نوريكم جوست ان بتي دوا mais la prochaine fois نوريكم étape par étape inchallah voilà قعد لي 27 franchement les filles إذا عمرك 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans même plus خدمه فيهاش un âge précis ولا لا عادي ملي عجبتكم هاد الخدمه ولا روحوا فونسيو اذا ميم اذا ما لقيتوش وين فوسو انسيني روحوا شوفوا لي ديروا لي فرانش هادو بالك الفا طوريونتي بالك ديري عندها فورماسيون بالك تعاونك بالك جو سي با سي سوبر انتريسون ميم اذا خدمتي عندها سي سوبر انتريسون دونك سورتو دوكا سي فري كو راهي ان بو توندونس ديري لا فرانش وسمو انا واش نديرو اون فا ديغريسي انكور نحو كامل هذاك لي ديفو لو غرا voilà on fait comme ça voilà واش نديرو دوكا نليميو bien comme il faut نحو كامل هذاك لو سوربلي شوفوا باسكو راهم كامل سمحوا لي ندير فريمون un peu rapide mais inchallah في 7 ايام ça va être autre chose parce que في اليد تاع مانكا c'est pas intéressant نعاودو voilà normalement يديها راهي هكايا en face voilà donc نحو كامل هذاك لو سوربلو هذايا فوالا شوفوا شتي راهو كامل سي دوماج غير مي نكمل لكم لازم توجور هاد لا بريونس نحوها طول طون تخلوهاش كامل دونك اون فا اوب بيان سور تروحوا بالعقل افيك لا كليونطا زعما ولا نتيا تبريسيش روحك فوالا و سوبر كوستو يعني سمحوا لي مانيش كاع شوفوا شحال سوليد فريمون سوليد دو شي سوليد ولا بروشين فوا ان شاء الله اللي في يقولوا لي سي سا فوز انتريس ندير لكم فيديو على يد 7 ايام انا بور لانستون عندي غير قلاه شويه يا ربي واحد لا فيديو اللي شافوها ماشي كاع بزاف 10 ولا 11 جاب يا ربي انا يخرجوا لي 10 ولا 11 مي راجلي قال لي نو قال لي ماشي 10 ولا 11 موا قلت له نو هاوليك شوف مكتوب 11 ولا 10 11 moi je pense que c'est 11 قال لي وي سي فري قال لي سي بيزار ما يخرج مي ابونيو لي في ابونيو باسكو يو حيجيو بزاف دي سوجي شابين سورتو لو مارياج ا ليترونجي في فرنسا يعني قولوا لي راهي ديمودي تو نو سي با ديمودي باسكو كل واحد لو كا ديالو دونك سي سا فوز انتريس كيفاش انا واش درت كامل باش جيت مع راجلي si ça vous intéresse bien sûr voilà لازم تشوفوا bien sûr est-ce que c'est droit est-ce que ماشي droit est-ce que c'est bien limé انا نوريكم vraiment vite fait باش ما نطولش عليكم ودوكا واش نديروا لي فيه faut toujours dégraisser le maximum نقوا الماكسيموم من اللور هكا ما تخلوا والو شوفي comme ça toujours نقيو يعني هاد اليد شويه خلوطه ودوكا نحكموا هذا سي لو فيرني سيمي بيرمانون هاهو سيمي بيرمانون دونك علاش ماهوش يبان شويه فلوس سمحوا لي بزاف لا غالب الوغ بورطو نحل شباب اليوم يفي لوخ شويه مي شويه لي نياج شويه شميسه دونك الوغ وفاش نديرو كيما الفيرني نورمال ها ديري غير قطره هكايا سي فوالا نورمال سي كوم دو فيرني نورمال بركوا سيمي بيرمانون لازم نجوزيه في لا لامب يو في سي تو شوفي درت لكم حاجه سامبل انا ما باش سارا سيمبلي نايلز يعني ندير غير دي تروك سامبل وان شاء الله نهار كي ندير نايل جيت نديرها لا فورماسيون هذا الموا د سبتمبر مي مالوغوزمون ما قدرتش كل واحد سماسيو حطو حتى لتحت شوفي ما تقيسيش لي كيتيكول مي قيسي لابو ما بصح ما تقيسيش كاع لابو فهمتي انا ندير غير هكايا بور انستون خلي باسكو راهي شويه ليدا معوجه كاع عاديه شوفي مانيش حابه نقيس دوك تخسر لي كامل
لازم نعاود نشري يد واحده اخرى فوالا ابوبري لي في شوفوا شحال شابين ولا غير شابين انا جادور هاد لا كولور دوكا واش دايرين نروحو نديرو ماشي فيهم لي ديفو مي لا غالب يعني يخرج هاد الفيرني قلت لكم هاد اليد كاتاستروفيك اذا ما تشروش من امازون موسمو اونغ 24 اليد يشروها تما توريو كامل لي كوتي شروها من امازون بزاف هايله تما تقدري شوفي لي كوتي كلش واش نديرو دوكا تانيك اون فا كاتاليزي نحطوها في لا لامب 60 سكوند ونديرو جيل دو فينيسيون ونخلي لا فيديو هكا باسكو طولت بزاف لا فيديو فوالا نديرو 60 سكوند وجيل دو فينيسيون هدايا سي باش يبري يبرق وتزيدي تشد بيان باش يشد بيان لا فرنش دونك فوالا دونك البنات لي فام اذا عندكم دوكا الوقت وزعما ولادكم ولا بناتكم كبروا لكم ولا فونسي ولا العادي باسكو سي ان ميتي كي مانيفيك سي فري سا دوموند بوكو دو طون باسكو اون فرانش نورمالمون بوز كومبليت درت عند وحده روسيه يعني فريمون بروفيسيونيل قعدت لي 2 سوايع ونص نو بلوس قريب 3 سوايع دونك الوغ فوالا ça prend beaucoup de temps ou ça gagne vraiment beaucoup انا درت يعني ما carte de visite وكلش mais c'est pas ما يطوليش j'ai donné à quelques copines et tout mais quelques copines c'est un gros mot c'est pas vraiment des copines mais malgré tout غاليين فريمون بزاف غاليين لي جيل كلش غالي يعني كاين بزاف عفايس غاليين ما تقدريش فورسيمون تشريهم يعني انا قلت لكم يعني نشري بالعقل هدايا جيل دو فينيسيون هذا هو جيل دو فينيسيون باش يعمى يبرق هكا يبرق و يشد بيان فوالا هادو الاخرين لي موديل درتهم ديجا يا لونطون دوكا نديرو جيل دو فينيسيون شوفوا لي في شحال يبرق صراحه لازم نشري هذيك لا لامب بلونش باش تشوفوا لا بريونس مي لازم نبدلو هذا ما عجبنيش بزاف كاين واحد اخرين يعني يبرقوا غراف يبرقوا دونك فوالا انا لي فيها ابوبري لا فرنش شتو درت صباع شحال نطول صباع واحد شوفي شحال شابه فرانشمون جادور انا بيرسونيلمون جادور قولوا حو يشكر روحو يا بو عليا فوالا اون فا كاتاليزي تانيت تما قلت لكم هذاك لو كيت ديبيوتونت يعني فرانشمون هذاك يلزم لكم فريمون عندك لا مالات تاعك وخدمي ا دوميسيل اذا خفتي ولا دي خوك دي راجلك دي طونفيونسي دي طومبير خدمه هاديه ولا سينو ديري سي وكرو une petite boutique اللي يقدر يكري avec d'autres personnes زيدي فورمي une autre personne هكا تقاسموا بيناتكم يعني واحد يسو ديبروي كما يقولوا faut se débrouiller surtout في الجزائر شي كومون سا سباس انا خدمت لتماك خدمت يعني خدمت فريمون بزاف خدمات كنت كوميرسيال يعني كونسيير كوميرسيال و فوالا خدمت بزاف يعني اذا حبيتوا تعرفوا فريمون un petit peu ma vie, laissez-moi des commentaires, surtout les filles, laissez-moi les commentaires. إذا حبيتوا تعرفوا كيفاش جيت فرنسا ايتو إذا حبيتوا تعرفوا بزاف حاجات قولوا لي إذا حبيتوا ندير لكم شوبينغ لي بون بلان سورتو لي بون بلان إذا عندكم تعرفوا ناس باغ اكزومبل عايشين في ليترونجي يحطوا سوفون قول لهم فوالا باغ اكزومبل بعثوا لي في هذا المغازان جيبوا لي في هذا المغازان شروا لي نعطي لكم لي بري اكزاكتومون نتوما نعطي لهم هذاك لو بودجي اكزاكت يعني شحال باش فوالا واحد ما يزيد ما ينقص يعني نوري لكم لي ماكياج نوري لكم بزاف عفايس ونوري لكم باللي فرنسا يعني كاين بزاف عايشين بالكريدي لو كريدي صافي دير ما يخلعوكمش كاين ناس بالطوموبيل كامل كريدي كلش كريدي الدار اذا شرينا دار هنا نشروها بكريدي اذا شرينا يعني واحد ما يشري كاش يعني سي غار هذاك الواحد اللي يشري كاش يعني راهو قليل فوالا لي في شويه ابوبري طولت عليكم بزاف هاد لا فيديو جيسبر كو عجبتكم لا فيديو ورجعوا لي درت خلوا لي دي كومونتير سي فو بلاي و اون سو دي ا تري بيانتو ان شاء الله كي نعاود ما فرانش باسكو قلت لكم بلي طولت شوفوا يعني في صبعتين وفي لا سا نا ريان افوار نهار اذا حبيتوا ندير لكم في ماما اون ديريكت خلوا لي دي كومونتير و اون سو دي ا تري بيانتو لي دي زاد جيسبر حنكونوا فريمون نومبروز سورتو pour les femmes نهضر على البنات على les femmes وكلش جي بلان دو كونساي بلان دو بروجي عندنا دي روسات تانيك تاع الماكله قولوا لي عندنا وي شفنا نو كل وحده والدومين تاعها كل وحده وكيفاش تعمل كل وحده كيفاش فوالا سي ديفيرون كل وحده
كيفاش نقولها لي ديفيرونت على الاخرى ماشي كامل رانا كيف سي امبوسيبل. انا نخليكم لي ديزات ان شاء الله ما طولتش عليكم هاد لا فيديو. On se dit à très très bientôt. Allez, salam les DZ.